Donc l'enregistrement بدأ. Alors, شكرا الله الشباب. آخر مرة كنا درنا une science. Donc je m'en souviens très bien بأن كنا هدرنا على une partie اللي فيها اللي كنا toujours في une partie اللي عندها علاقة بلا comptabilité بلي charges ainsi de suite. D'accord. الحوايج اللي كان اللي مازال لينا bien sûr أننا qu'on va les voir مازال je tiens mes promesses يعني مازال الوعد نتاعي أننا on va revoir le compte résultat, on va revoir le compte le bilan, l'actif ou le passif Inch'Allah. Donc j'ai prévu des exercices d'accord كاين غنشوفوا ان شاء الله وغنديروهم. مشينا aussi لعند l'analyse des coûts. دونك هضرنا شنو هما لي ديفيرون كو اللي كاينين d'accord. ومشينا لعند les charges. Ça veut dire quoi les charges et qui sont les différentes charges اللي كاينين et soi-disant comment on va calculer la marge sur le coût variable ou les charges fixes mais les charges variables. Donc هادشي كامل bien sûr غادي نشوفوه ان شاء الله qu'on va être présentiel. Maintenant, غادي نمشيو لعند l'objectif ديال la science اللي que j'ai prévu aujourd'hui ان شاء الله وكاين فيه مجموعه تاع الحوايج. اوكي هاد لي شوز اللي غنديرو اليوم on a déjà vu حنا شفنا فيهم تقريبا واحد 70 حتى 80% ديال دي شوز حنا كنا ناقشناهم في ان autre موديول. اوكي وهضرنا عليهم وشرحناهم مي on va faire souvenir donc غادي نذكركم ان شاء الله وغادي نديروهم في هذا الموديول هذا bien sûr. Donc intégrer le titre c'est intégrer les charges variables et répartition des frais collectifs dans un devis. Donc les charges collectives bien sûr حنا من البروميير اني وحنا كنديروهم. Donc كنا كنسميو اش اما كتسموا les frais collectifs او les charges collectives او les frais du groupe. دونك التسميه كتختلف مي الكونسيبت المفهوم المعنى طريقه الحساب كتبقى هي بطبيعه الحال. وفينا بلاصه كنا شفناها ونيفو نتاع الكالكول نتاع لو سيركوي كنا كنديرو لي فري شومبر دوبل اي دو جروب. داك لو جروب اللي كتسمى عندنا فري كوليكتيف او لا فري دو جروب او لا بيان سور. دونك كما قلنا السميه كتختلف مي طريقه الحساب راه هي. Maintenant, c'est quoi un devis? Donc, c'est une définition. C'est une définition ديال un devis. Donc, c'est quoi un devis? Un devis, mademoiselle, monsieur, donc, est un document de travail technique. Donc, حتى الدوفي هذا حنا ديجا هضرنا عليه وشرحنا قلنا الفرق اللي كيكون بين لو دوفي وبين لو بون دو كوموند وبين لا فاكتور ورسمناهم كاع في السبوره وقلنا كيكون عندنا ان طابلو كنعمرو فيه دي زانفورماسيون. الحاجه اللي كتختلف الفرق بين دوفي ولا فاكتور ولا هو نفس الطابلو نفس المعطيات نفس الارقام غير كل المرحله الزمنيه وقتاش كنستعملوا دوفي ولا لا فاكتور. دونك قلنا الدوفي تيكون هو اول حاجه داكور. دونك هو عباره عن طابلو تيكون فيه مجموعه ديال دي شوز. اوكي دونك كنصيفطوا لعند واحد لونتربريز كنقولوا له حنا ها لي سيرفيس كون فو لي سيرفيس كون فو اشتي شي فو فوالا عطينا لي بري نتاعك عمرنا لي بري نتاعك في هاد لو دوفي. دونك كيعمروا لي بري نتاعهم كيجي تشد انت داك لو دوفي الا عجبوك داك لي بري كتصيفط ليهم عاوتاني نفس الورقه غير او ليو باش تكتب فيها دوفي كتكتب فيها بون دو كوموند. كتقول لي بون هاد السلعه ولا هاد لو ماتيريال ولا هاد لي سيرفيس هادو فازي صيفطيهم لينا حنا نشريوهم من عندك. دونك هما كيصيفطوك داك السلعه افيك نفس الطابلو كيعطيوك كيسميوه هما فاكتور يعني نفس الطابلو كتختلف. دونك وقتاش كيكون عندنا الدوفي هو سي لا بروميير ايتاب la première étape المرحله الاولى de toute vente. انت بحال كتمشي عند مول الحانوت ولا عند مول الماتيريال ولا المهم كتمشي عند واحد اون انتربريز بور كو تو فا اشتي كيك شوز لعندك انت اوني طونكو بيرسون. السلام عليكم. وعليكم السلام. كتشوف البرودوي اللي بغيتي كتقول ليه شحال هذا سي ا كومبيان لو بري سي كومبيان كتقول داك لو بري سي كومبيان كيقول لك هو لو بري نتاعو داك الثمن اللي تيقول لك هو. دونك انت اون فوا كتسول داك سي كومبيان دونك انت راك طلبتي منه لو دوفي هو تيقول لك الثمن القدا والقد داكوغ. انت اش كدير انت كدور في راسك داكشي و tu proposes un autre prix
كنتي قابل يعني كان الفرق بيناتكم ماشي شي فرق اللي هو كبير، دونك كتبروبوز ان اوتر بري وكتنيغوسي انت وياه. كان لو بري اللي هو كبير بزاف، فرق بين انت داك الشيء اللي داير في بالك وبين داك الشيء اللي قال هو كبير، كتحط السلعه وكتقول له الله يعاونك. سي لا ميم شوز بو هذا، يعني انت انا مع واحد من المحل. باغ كونطخ اون انتربريز سي لا ميم شوز، داكشي اللي كدير هي كدير واحد المجموعه اون ليست ديال الماتيريال ولا ديال لي سيرفيس كي فو اشتي، كتصيفط ليه كتقول له عطيني لي بري نتاعك، هو كيعطي البري. الا بانوا ليه دوك لي بري مزيانين راه كيصيفط لي بون دو كوموند، بانوا ليه دوك لي بري اللي هما طالعين ما مزيانينش بالنسبه للونتربريز، كتخلي داك الدوفي دو كوتي وكتنسى داك لو فورنيسور وتشوف ان اوتر فورنيسور. D'accord? Alors, le devis est le document de travail technique de l'agence de voyage qui élabore et conçoit un produit touristique sur mesure. Une fois tu veux, en étant qu'un agent de voyage, tu veux construire, ou là, tu veux élaborer, ou là, tu veux concevoir, يعني faire, préparer, تحسب ولا دير واحد le produit touristique, soit l'hébergement, soit le séjour, soit le circuit, soit l'événementiel, soit أي produit touristique كيما كان النوع نتاع البرودوي touristique بغيتي ديرو، ضروري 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 أنك دوز عن طريق ضروري أنك دوز دير دي devis لعند دي زونتربريز. D'accord? Donc, c'est un travail, comment elle est technique. Vous savez de quoi technique? Donc, il y a un document commercial, il y a un document technique. Document commercial, مثلا الفلاير، الكتالوج، ديبليون، دوك المطويات كيتسموا كوميرسيال، يعني حنا كنبيعوا بهم، كنصوبوا لو برودوي وكنديرهم في دوك لو دوكومون، كنعطيهم للكليون باش الكليون كيشوفوا كيجيو كيشريو من عندنا. هذا un document commercial. Mais par contre, le devis, c'est le contraire. C'est un document de travail اللي هو technique. Donc من خلاله هو كنجمعوا الارقام، عاد اون فوا كونسوفوار داك البرودوي توريستيك نتاعنا، عاد كنديروا في واحد ديبليون باش كنسموا حنا عندنا دوكيمون كوميرسيال. الوغ لو دوفي ما كنبيعو به، ما كندير به الكليون، ما كيعرفوش، ما عندوش غولاسيون الكليون. دونك شكون اللي كيكون عنده غولاسيون بين الدوفي؟ سي لونتربريز اللي هي لاجونس دو فواياج افيك لي فورنيسور نتاعها. شكون هما لي فورنيسور نتاعها؟ كومباني ايريان، ترونسبورتور توريستيك، ليبرجمون، لاسيورونس. يعني اي انتربريز كتشري من عندها لاجونس دو فواياج باش دير ان برودوي توريستيك وتبيعو للكليون، كتسمى عندنا ان فورنيسور نتاعها بيان سور. Alors, donc, il y a un document de travail technique de l'agence de voyage qui élabore et conçoit un produit touristique sur mesure. Il doit permettre de déterminer les coûts constitutifs du prix de revient. Il doit quoi permettre de déterminer هذا le devis هذا كيحدد لينا، كيسمح لينا باش نحددوا شنو les coûts constitutifs du prix de revient. Donc le prix de revient شنو هو le prix de revient اللي خدمنا عليه plusieurs fois. Le prix de revient هو le prix باش كتشري l'agence de voyage. دونك إلا كنتو عقلتو في السيركوي كنديرو ليبرجمون، لا ريستوراسيون، الكيد، في الاخر كنديرو لو بي دي ار. شنو هو لو بي دي ار؟ دونك بي دي ار الثمن باش شرات لاجونس دو فواياج، عاد كنزيدو عليها لا مارج بينيفيسيار. دونك ها باش شرينا حنايا، ها لا مارج نتاعنا حنايا. داكوغ؟ دونك الو البري دو روفيان، دونك حنا باش نعرفو داك البري دو روفيان خاصنا حنايا نخرجو، يكون عندنا ان دوفي اللي من خلاله حنا نطلبوا لي سيرفيس اللي بغينا باش نعرفوا لي بري حنا باش غنشري. عاد باش غادي نزيدو حنا اليوم لا مارج بينيفيسيير، غادي نزيدو عليهم تي فيا ولا لي تاكس، عاد داك الساعه باش نديرو حنا ان توتال ونسميو حنا عندنا لو بري دو فونت، لو بي دي في. دونك هذا البري دو روفيان بيان سور حنا اون ديجا في بلوزيور فوا، اي راه عندكم الغولاسيون كومون اون فا فير او لا، راه باين يعني هو التوتال نتاع لي سيرفيس اللي شرات لاجونس دو فواياج من عند لي بريستاتير نتاعها، من عند لي فورنيسور نتاعها، كتزيد عليه بطبيعه الحال لا مارج اي لي تاكس اون جينيرال. عندنا لي بريستاسيون اي لي كو. لي بريستاسيون اي لي كو. دونك les prestations bien sûr هما les services, les coûts bien sûr هما les prix. Donc chaque prestation عندها un coût. Chaque prestation عندها un coût. On trouve les services achetés aux différents intermédiaires touristiques. Donc l'agence de voyage عندها les intermédiaires نتاعها، عندها الوسطاء نتاعها، عندها les prestataires نتاعها.
اللي كيبيعوا ليها لي سيرفيس. اشكون هما هاد لي سيرفيس هادو؟ سوا لو ترونسبور بجميع انواعه، ترونسبور تيرستر، لوكاسيون دو فواتور، لوتوكار، لافيون، لو باتو، لو ترونسبور او سونس جينيرال، زائد ليبرجمون حتى هي اوتيل، موتيل، اوبرج، كلوب et ainsi de suite. Et là, la restauration, demi-pension, pension complet او all inclusif، يعني بجميع التجليات نتاع هاد لي سيرفيس كاملين، زائد لو غيد، زائد اي سيرفيس كما كان النوع نتاعهم. Donc on trouve les services achetés, ensuite les charges de la production des voyagistes qui sont identifiables et relevant directement à la réalisation ديال le forfait. Comment ça كيفاش كيكون عندنا؟ bien sûr عندك une fois l'agence de voyage il va acheter des services, il va acheter des prestations. هاد les prestations mademoiselle monsieur يعني كيكونوا كيفاش كيكونوا اللي هما net، بمعنى ان l'agence de voyage il va acheter هادوك les services, il va acheter دوك les prestations مي كتشريهم ديريكتومون من عند لو فورنيسور نتاعهم ولا عند البريستاتير نتاعها. هذا البريستاتير هذا بحد ذاته اللي هو داير الربح نتاعو، حنا كنشريو عنده. الوغ اون فوا شريت من عنده انا، الا بعت ديريكتومون الثمن باش شريت وباش غنبيع، انا هنا ما درت حتى شي حاجه. شنو درت انايا؟ ما ربح ما حتى شي حاجه. الوغ بوغ اون اجونس خاصها ان il va calculer، تشري تحسب باش شرات. ensuite voilà les services achetés حنا شرينا هاد الثمن باش شرينا. ensuite les charges de production، les charges de production. شنو هما les charges de production؟ les charges de production بحالاش مثلا بحال عندنا les salaires du guide، d'accord، les frais de réservation، les frais de communication، d'accord. donc عندنا salaire، les frais et de réservation et les frais de communication. اش كيتسمعوا عندنا هادو؟ كيتسمعوا عندنا لي شارج دو برودكسيون. مثلا شريت انا واحد البرودوي ب 2000 درهم، واحد البرودوي شريته ب 2000 درهم، داكوغ. اوكي غادي نحاولوا نديرو عندنا هنايا achat produit ب 2000 درهم، d'accord. donc شريته انا ب 2000 درهم. est-ce que je vais vendre avec 2000 dirhams? bien sûr que non، bien sûr que non. donc انا شريت ب 2000 درهم. donc شنو خاصني ندير انايا؟ خاصني انا داك البرودوي اللي شريت شنو درت ليه؟ خسرت عليه شنو خسرت عليه؟ دي شارج. كانوا عندي دي شارج. اشنو هما هاد لي شارج هادو؟ اول حاجه اللويي، دوزيام دي شوز عندنا سالير، ابري عندنا كوا دوطخ نزيدو عندنا هنايا فري دو دوسي، فري دو دوسيي، حيدو اس، فري دو ريزيرفاسيون، كوا دوطخ. الله يجعل البركه، الله يجعل البركه. مثلا حنا غنديرو عندنا هنايا واحد 40 درهم لي فخي اللي غادي نزيدو على داك لو سيرفيس. عندنا نديرو اسيدي هنايا 80 درهم. لو فخي دو دوسيي نديرو 30 درهم. فخي دو ريزيرفاسيون نديرو واحد 25 درهم. Voilà. Alors, le prix d'achat هو هذا. Le prix d'achat هو هذا باش شريت. D'accord. هادو اللي عندنا هنايا mademoiselle monsieur نديرو بأوتخ كولور. دونك اشنو هما هادو؟ هادو هما عندنا ce sont des charges de production. Les charges de production هما هادو. دونك charge de production اللوي مثلا راه عطيتكم انا غير ان اكزومبل، راه ممكن نزيدو بزاف وبزاف د الحوايج، داكوغ، وممكن نقصوا حوايج اخرين عندنا هنايا ما عندناش اشكال،
اوكي مي جوست باش اننا نشرحوا لا ديفيرونس بان باش بري باش شرينا عاد داك الساعه كنشوفوا حنا عندنا لي نزيدوا عليهم لي شارج عاد المرحله الثالثه. دونك شنو عندنا هنايا؟ دونك حنا شرينا ب 2000 درهم، حنا لي شارج اللي خسرنا، ها لي شارج اللي خسرنا هما هادو. خسرنا لعند من خسرنا باش اننا حنايا نوجدوا داك البرودوي. حنا شرينا ان برودوي بوحدو، حنا باش غادي نجمعوا مع لي زوتر برودوي يعني درنا واحد لو طرافاي فيها الكرا مثلا، فيها لي صالير، فيها الفخي دوسي، فيها مجموعه تاع الحوايج. داكور المهم حنا غادي نحسبوا متماكن، واخا نحيدوا حنا هاد اللوي هذا داكور باش يبقاو عندنا غير دي شوز اللي هما تكنيك سورتو. حيت درنا الكرا غنديروا الالكتريسيتي، غنديروا الترونسبور، غنديروا التليفون، غنديروا مجموعه تاع دي شارج اللي غنشوفوهم في السوي دو لا رونتابيليتي باذن الله. الوغ هادو هما دي فخي ديالاش ديال لا برودكسيون. داكور صافي. دونك على هاد الحساب هذا غادي نديرو 2000 زائد 80 زائد 30 زائد 25. نو لوبيراسيون مازال ما سالاتش. دونك اشنو غادي نزيدو عاوتاني؟ دونك من بعد غادي نزيدو لا مارج بينيفيسيير نتاعنا، غادي نزيدو لا مارج بينيفيسيير. صافي سالينا؟ نو غادي نزيدو لي تاكس. وشكون هما هاد لي تاكس هادو؟ هاد لي تاكس غادي نزيدو تي في زائد تي بي تي زائد تي اس. صافي سالينا؟ نو غادي نزيدو حوايج اخرين. اشكون هما؟ غادي نزيدو لي اسيورونس، لي اسيورونس. صافي صافي ايهم باش شنو بقى لينا سي لو بي دي في. نحسبو بري دو فونت. كومون سا؟ الوغ مثلا حنا غنجيو حتى هاد لا مارج بينيفيسير حتى هي غنديرو ليها مثلا واحد ان اكزومبل تاع ان بري مثلا 200 درهم. فوالا عندنا لي تاكس حتى هما غادي نديروهم ونعطيهم ان بري حتى هو مثلا واحد 80 درهم. لي اسيورونس 60 درهم. فوالا. الوغ دونك كل حاجه غادي نلونوها بأون اوتر كولور اللي هي ديفيرونت باش غادي تعرفوا بانه راه كل حاجه كتسمى عندنا اون ايتاب، كل حاجه كتسمى عندنا ايتاب اللي هي مختلفه. فوالا سي بيان. دونك حنا on a acheté avec quoi à combien on a acheté à 2000 dirhams. زدنا عليهم لي فخي، زدنا عليهم لي شارج دو برودكسيون. لي شارج دو برودكسيون هما حنايا شرينا داكشي باش صوبنا داك المجهود اللي خسرنا حنا عليه للاشخاص اللي خدموا، والمجهود حنايا اللي هو الفلوس اللي خسرنا عليه. داكا دونك كتسمى عندنا لي شارج دو برودكسيون. من بعد غادي نزيدو حنا عندنا لا مارج بينيفيسيير نتاعنا. من بعد كنزيدو لي تاكس، لي تاكس اللي هي تي بي تي تي في و تي اس، راه كل راه جو بونس راه الا مازال قادر حسبناهم وعارفين تحسبهم. كنزيدو عندنا لاسيورونس، نقدروا نزيدو اوتر شوز الا كاينه، ما كاين والو. دونك شنو كنجيو كنديرو حنا عندنا اش كنديرو من بعد؟ كنديرو لو بي دي في. لو بي دي في اش غتعطينا؟ غتعطينا 2000 زائد 80 زائد 30 زائد 25 بلس 25 بلس 200 ديال la marge bénéficiaire, 80 ديال les taxes et 60 ديال les assurances. دونك كنجمعوا التوتال هذا كاع كامل. هذا التوتال هذا هو باش اننا حنايا كنبيعوا لعند لو كليون نتاعنا بيان سور. اوكي دونك جو vais faire autre couleur. voilà دونك هذا هنا شنو هذا بيان سور سي البري دو فونت اللي عند لو كليون. هذا البري دو فونت il contient هاد لي زيليمون كاملين حنا عندنا هنايا. دونك بالنسبه للبري دو فونت لا هذا اما كنسميو حنايا عندنا الاشا دو برودوي، achat نتاع لو برودوي، اولا لو بري دو revient. لو بري دو ريفيان هو باش حنا شرينا ب 2000 درهم، زدنا عليها لي شارج دو برودكسيون، زدنا عليها لا مارج نتاعنا، لي تاكس اون جينيرال بلس لاسيورونس كيعطينا، كنجمعوا التوتال كيعطينا البري دو فونت. اوكي جو في ريفونير ايسي. ensuite
les charges de production du voyager sont identifiables. Donc, ils sont identifiables. Comme j'ai dit, ممكن نزيدو ممكن نقصو des choses بحال salaire. هنا عندنا le guide, خليو حنا les salaires, d'accord. عندنا les frais de réservation, عندنا les frais ديال communication et ainsi de suite. راه عندنا 3 points هنا راه ممكن نزيدو مجموعة ديال الحوايج. D'accord. كتسمى عندنا هذه. Donc شرحنا دابا هنايا les charges de production. هاد les charges de production mademoiselle monsieur, donc هما دوك كيدخلوا عندنا هنايا عندنا les charges directes ou les charges indirectes de production. Les charges directes et les charges indirectes. Donc, ces différentes charges constituent le coût de production. Donc, le coût d'achat, voilà le coût d'achat. Et comme j'ai dit, l'achat du produit, ou là, le PDR, ou là, le CA. Le CA, ou le coût d'achat. D'accord? Quand les plus des charges de production. Des charges de production. Bon, voilà, les charges de production. D'accord. Charge اللي هما direct. كنزيدو عليهم charge اللي هما indirect. charge اللي هما indirect. d'accord. وشنو هما هاد لي charge اللي هما indirect؟ غادي نزيدهم حنا عندنا هنايا مثلا غادي نسميوهم حنايا كاكزومبل ديال لي charge indirect اللي هما frais de distribution. de distribution مثلا واحد 100 درهم مثلا. d'accord. donc اشنو هي frais de distribution؟ شنو هي frais de distribution؟ مثلا اللي هي كوميسيون. الا كانت عندنا كوميسيون داكا كنا حنا اللي غادي نبيعو هاد لو برودوي نتاعنا حنا اللي غنبيعوه هاد لي فري دي ديستريبيسيون غنقصوهم. يعني انا كاجونس ولا انا كاوتيل صوبت لو برودوي نتاعي وغنبيعو للكليون غادي نحسب ليه هاد لي زيليمون الاولين كاملين كوميسيون نحيدها. ما كنتش انا كانت واحد لاجونس هي اللي غادي تبيع لي البرودوي نتاعي ولا السيرفيس نتاعي غادي نحسب كلشي زائد شنو غنزيد عليهم زائد نزيد عليهم واحد لا كوميسيون اللي هي ديال 100 درهم. داكوغ. دونك سي بور سولا كنسميوها شارج اللي هي انديريكت. شارج اللي هي انديريكت. داكوغ. وتقدر تكون هاد الفري ديستريبيسيون ولا الكوميسيون شي كشوز اللي هو شارج ديريكت. تقدر تكون شارج ديريكت. داكوغ. مي حنا كاكزومبل عطيتكم هنا باش نميزو بيناتهم حيت شارج ديريكت واحد الحاجه كتكون اسي سوفون توجور دائما كتكون لي شارج ديريكت دائما تيكونوا شارج انديريكت اللي ما تيكونوش دائما كانوا مزيان كنزيدوهم ما كانوش سي با ان بروبليم. داكوغ. الوغ لو كو داشا زائد لي شارج ديال برودكسيون ديريكت زائد لي شارج انديريكت دو لا برودكسيون شنو كيعطينا لو كو ديال لا برودكسيون. اوكي. الوغ لحد الان فوالا ها لو كو de la production. إذا شكون هما لو كو de la production؟ دونك كي عندنا الكو d'achat d'accord ولا l'achat du produit زائد لي salaires زائد الفخي دو دوسيي زائد الفخي دو ريزيرفاسيون. شنو هما هادو؟ شارج ديريكت زائد فخي دو ديستريبيسيون اللي هي كوميسيون. شنو هادي؟ شارج انديريكت. اون فوا كنجمعوهم حنايا شنو كيعطينا لو كو دو برودكسيون. يعني حنا الثمن باش داكشي اللي خسرنا حنايا كمجهود كماتيريال كارجون باش نشريو. داكوغ. دونك كيتسموا لي شارج دو برودكسيون زائد عاد من بعد غادي نزيدو عليهم لا مارج بينيفيسيير نتاعنا مرحله واحده اخرى هذه بيان سور تاكس لاسيورونس اي انسي دو سويت. دونك من هنا الفوق كيتسموا عندنا لو كو دو لا برودكسيون. من التحت من هنايا بيان سور سي اوتر شوز حنا غادي نشوفوا بحال غادي نوصلوا للتو دو مارج. Alors, intervient enfin le coût de distribution. Donc, voilà le coût de distribution. Voilà les frais de distribution ou le coût de distribution. Donc, par des charges de distribution, ce sont des frais de catalogue, de prospectus, de documents d'aide à la vente, de publicité sur le lieu de vente, la rémunération des commerciaux et ainsi de suite. يعني هاد les coûts de distribution, d'accord. Donc, شكون هما هاد la définition نتاعها. D'accord. La partie هذه donc la définition. Alors les coûts de distribution représentés par des charges de distribution ce sont des frais de catalogue. يعني المجهود اللي درنا حنا باش غادي نصوبوا واحد الكتالوج باش غادي نصوبوا حنا واحد البروسبكتوس او لا واحد الفلاير او لا واحد ديبليون. يعني دوك الوثائق اللي هي اشهاريه لي دوكيمون بوبليسيتير باش حنا كنديروا
الإشهار. كيتسموا عندنا catalogue, prospectus, document à l'aide de la vente, la publicité sur lieu de vente, les PLV, la publicité sur lieu de vente, يعني la vitrine, la décoration, ainsi de suite, et de la rémunération des commerciaux. La rémunération des commerciaux, الاشخاص اللي يبيعوا لنا داك البرودوي نتاعنا كل واحد كنعطيوه اون كوميسيون داكور. مي حنا دابا مشينا في واحد المستوى اللي هو ان بو لوان. الوغ نحسبوهم حنا عندنا لا ريميراسيون دو كوميرسيون، نحسبوها حنايا ك دي سالير كما شفنا عندنا الفوق هنايا سالير اللي هي 80 درهم. بيان سور هي عباره عن ريميراسيون، عباره عن كوميسيون ديال الكوميرسيال، عباره دونك يتسمى عندنا لي كو دو ديستريبيسيون بطبيعه الحال. دونك اش كنجيو عاوتاني من بعد كنديرو لو كو دو لا برودكسيون. دونك ها الكو دو لا برودكسيون كنزيدو عليهم لو كو دو ديستريبيسيون، ها الكو دو ديستريبيسيون اش كيعطينا في لا فان دو كونت؟ كيعطينا لو كو دو روفيان. دونك باش شرينا l'achat تاع البرودوي بلوس les frais de production، يعني لي شارج لا برودكسيون داكشي حنا اللي خسرنا، زائد les frais de distribution. شنو كيعطينا؟ كيعطينا اش سي لو كو دو روفيان. يعني في التوتال كامل هذاك هو باش تقام علينا حنا البرودوي، يعني هذاك هو باش شريناه حنايا تقريبا لو برودوي نتاعنا. عاد كتزاد المراحل الاخرين اللي هما المعتادين اللي هما المارج بينيفيسيير تاكس. زدنا هنا لاسيغونس، الحساب نتاع لاسيغونس بحالو بحال نتاع لي تاكس، هو كيكون رقم صافي كيتضرب في العدد ديال لي بيرسون. Oui, mademoiselle. Est-ce que c'est compris, mademoiselle, monsieur, jusqu'ici? Oui, monsieur. Merci beaucoup. OK. Alors, les différents types de forfaits. Les différents types de frais. Donc, les frais, حنا شفناهم bien sûr avant. حنا كنعاودوهم دابا. Frais كاين frais individuels وعندنا les frais اللي هما collectifs. Donc, l'objectif du devis, toujours quand on parle à حسب le devis, est de déterminer en premier temps un prix des frais individuels au collectif. الهدف نتاع هذا لو دوفي هذا الاول والرئيسي شنو هو؟ هو يحدد لنا البري نتاع لانديفيدويل نتاع الشخص اون بيرسون، زائد البري نتاع لو جروب لو توتال نتاعنا تاع لو جروب اللي عندنا. هذا هو لوبجيكتيف نتاع لو دوفي. الا ما عندناش في لو دوفي البري انديفيدويل ولا البري كوليكتيف ولا واحد فيهم ولا ما عندناش بجوج، سي با ان دوفي. نو خاصهم يكونوا عندنا شيفرابل. شيفرابل ça veut dire quoi؟ دي شيفر. بحال نقول مثلا عندنا اون شامبر في لوطيل الفلاني غتقول لي البري نتاع لا بيرسون 500 درهم مضروبه مثلا في 10 تقول لي الجروب 5000 درهم. يعني غتحدد كل سيرفيس شحال البري نتاع لا بيرسون وشحال البري نتاع لو جروب باش انت غتبيع ليا انايا. عاد انا غنشري من عندك، نعاود نرجعوا للفوق، عاد انا غنشري من عندك اللي هو هذا كتسمى عندي انا اجا نتاع لو برودوي. عاد غادي نزيد عليه انايا لي شارج لا برودكسيون، عاد غنزيد عليه انا لي فري د لا ديستريبيسيون ولا مارج بينيفيسيير نتاعو لي طاكس، عاد باش غنبيعو لو كليون. فهمنا؟ عاد باش غنبيعو لو كليون. الوغ les frais individuels, ce sont des prestations imputables directement à des clients qu'on leur facture. Transport, nuitée, repas, visite et ainsi de suite. Donc, ce sont des prestations imputables directement à des clients. La consommation des clients. Donc, si le consomme le client, l'hébergement, كحسبوا l'hébergement, la nuit, que ce soit le transport, le repas, la visite. يعني هادو الكليون كي كونسوم الكليون كنحسبوهم على الكليون. D'accord. Alors, شي حاجه اللي هي نورمال بيان سور، شي حاجه اللي هي نورمال ما كاينش فيها اشكال. دونك فري انديفيدويل انت كليتي مشينا باغ اكزومبل الله يسخر اسيدي مشينا حنايا في واحد لا سورتي اوكي، ولا مشينا لواحد الريستورون، في ذاك لو ريستورون اسيدي وحده فيكم خدات بيتزا، واحد فيكم خدا همبرغر، واحد فيكم خدا بيض ومطيشه، واحد اخر طبسيل د اللوبيا ما جو سي با كوا، شاكان دو فو خدا واحد الحاجه. الوغ شاكان دو فو يخلص لو بري ديال لو بلا اللي خدا باسكو سي فري انديفيدويل نتاعو. داكور. انا مشيت معكم كايد وحسبت لكم واحد الثمن اكس، دونك نتوما كلكم فوزالي بايي داك الفري، غتقسموا البري نتاعي عليكم نتوما. اش كنسميو هذا؟ سو سون لي فري كوليكتيف. دونك لي فري كوليكتيف سون دي شارج inhérentes à l'achat de prestations spécifiques par le groupe. Donc les frais collectifs هما sont des charges inhérentes à l'achat.
كيتحسبوا على حسب l'achat de prestations اللي spécifique la prestation اللي محدده مسبقا. اشنو هي هاد البريستاسيون؟ le transport en autocar, l'accompagnateur et son hébergement. يعني les frais collectifs اللي عندنا حنايا اللي عندنا في لو سيركوي كي عندنا l'autocar, l'accompagnateur, l'hébergement et la restauration نتاع الجيد وتاع لو شوفور. كي عندنا ثلاثه نتاع لي فري كوليكتيف. جو ريبيت كي عندنا ثلاثه الانواع نتاع لي فري كوليكتيف. لو ترونسبور ان اوتوكار، لو كو ولا لي فري نتاع لو جيد زائد يعني الخلاص نتاع لو جيد داكور، زائد ليبرجمون لا ريستوراسيون نتاع لو جيد اي لو شوفور. هادو كيتسموا عندنا هادو هما الوحيد اللي كيكون عندنا لي شارج اللي هما كوليكتيف دو باز داكور. نفرض داكور ان جور في l'examen تعطاو دي زوتر شارج ابار ليبرجمون لا ريستوراسيون، حنا داكشي اللي معروف متعارف عليه وعارفينه داكور. زادوا لينا لي فري كوليكتيف مثلا تاع ليبرجمون تاع الجيد، ليبرجمون تاع الشوفور، لا ريستوراسيون تاع الجيد، لا ريستوراسيون تاع الشوفور، بحال هادو راه حنا قلناهم دابا. تزادوا دي زوتر شارج داكور. حنا باش غنعرفوهم واش يسون اللي هما كوليكتيف ولا يسون individuel d'accord. C'est quelque chose c'est très simple. Comment ça d'accord. Alors une fois كنتسماو مثلا كنقولوا عندنا هاد لو سيرفيس فاكتوري او جروب، سيرفيس فاكتوري او جروب. الا كان سيرفيس فاكتوري او جروب كنعرفوا سو سون دي فري كوليكتيف، يعني الجروب كله غيقسموا داك لو بري على الجروب كله، كل واحد غيعطي كل واحد غياخذ واحد المبلغ داكور. الا كان عندنا داك الثمن مثلا 100 درهم سلاش 100 درهم سلاش باكس او لا كليون او لا باغ كليون، اش كنحسبوا هذا؟ كنحسبوا حنا عندنا هذا سو سون دي فري اللي هما انديفيدويال. مثلا انا نعطيكم حنا هنايا باش غادي l'hébergement, le transport. اشنو الترونسبور؟ هي اللي هنايا افيون باش ما تخلطش عليكم. فوالا دونك افيون، ترونسبور افيون، نويتي اللي هي l'hébergement ها، اي repas اللي هي la restauration. هنا فيزيت موزي، دخلتي لشي موزي شي متحف شي مأثر تاريخي، الفيلم ما دخلتي ما كاينش مشكل، دونك يتسمى الشخص اللي يعني بار بيرسون. هنايا لي فري كوليكتيف دونك لو ترونسبور ان اوتوكار، لو كو نتاع ليبرجمون نتاع لاكومبانياتور زائد سون هيبرجمون. الوغ الفرق اللي غيكون بيناتهم هو هنا لو بري facturé au groupe. Le prix qui compte facturé au groupe. Le prix qui compte facturé l'Inde le groupe. هنايا le prix qui compte facturé l'Inde من l'Inde facturé خصنا نحيدو هنايا نديرو هكذا وي خطأ au client او لا سلاش taxe. Une fois غادي تشوف le prix facturé au client ou la taxe, une fois غادي تشوف prix par taxe ou le prix par client, ce sont des frais individuels. Une fois غادي تشوف انت قدام le prix du groupe, هادوك ce sont des frais اللي هما collectifs. Alors donc c'est pourquoi les frais collectifs doivent être répartis en frais individuels. Donc هاد les frais collectifs هادو
دونك اش كنديروا ليهم كنشدوهم حنايا on va les répartir répartir هي كنقسموهم على حسب اش على حسب لو نومبر نتاع لو جروب على حسب لو نومبر نتاع لو جروب حنا نشوفوهم دابا عندنا هنايا ces frais doivent donc être répartis et divisés نقسموهم par le nombre de personnes à facturer على حسب الاشخاص اللي حنايا غنحسبوا لهم داك لو بري à facturer اللي يخلصوا لنا la facture. Ensuite on peut les additionner aux frais اللي هما individuels. On peut additionner les frais individuels. Comment ça? D'accord. Exemple. عندنا 40 باكس 40 كليون وعندنا ان جيد عندنا ان جيد داكوغ عندنا اسيدي مثلا حنا عندنا 1000 درهم au niveau نتاعاش au niveau نتاع ليبرجمون شومبر تقول لي استاذ واش دوبل ولا سينجل نقول لك خلينا من داك دوبل سينجل دابا غنشوفوا حنايا ان اكزامبل عندنا اسيدي عندنا لا ريستوراسيون داكوغ شنو عندنا في لا ريستوراسيون عندنا 500 درهم اوكي بارك علينا هاد الجوج هادو هنايا داكوغ اشنو عندنا هنايا عندنا لو نومبر ديال باكس اللي هو 40 واحد زائد عندنا لو غيد وحنايا دايرين عندنا لو غيد لا ليبرجمون ولا ريستوراسيون تاع الغيد بيان سور كيخلصوها الكليون داكوغ دونك اشنو كنديروا العلاقه اش كتقول لنا كتقولنا البري داشا سينجل يعني البري داشا هذا ثمن تاع واحد الشخص 1000 درهم 500 درهم داكوغ ملتيبلي مضروبه في 41 بارتيسيبون 41 بارتيسيبون على شحال عندنا من مشارك عندنا 40 باكس ها هي دي 40 كليون زائد لو غيد دونك كتسمى عندنا 41 دونك هذا 41 الجمع نتاع 40 زائد 1 داكوغ ديفيزي مقسومه على شحال على 40 باكس ا فاكتوري ها هي دي عندنا هنايا لي بيرسون ا فاكتوري دونك باكس ا فاكتوري دونك اش كنديروا عندنا هنايا العلاقه فازي فوالا دونك ها هي دي دونك هاد البري داشا اللي هو 1000 درهم عندنا النومبر ديال بارتيسيبون 41 دونك كتساوي لينا 41000 درهم 40000 درهم دونك من باش كنديروها تنقسموها فوالا تنقسموها على كومبيان على 40 باكس دونك هاد 41 فيها 40 باكس زائد لو كيت داكوغ ليبرجمون تاعهم كيساوي لنا 41000 درهم دونك اش كنديرو حنايا كنشدو داك 41000 درهم اي اون فا ديفيزي كنقسمو على 40 بيرسون 40 باكس شحال كيعطينا داكوغ دونك جو في كالكولي موا بلو فيت واحد وربعين ألف ديفيزي سور 40 غادي تجينا 1025 درهم 1025 درهم اوكي دونك مانتونون غادي نشوفو حنا عندنا لا ريستوراسيون دونك لا ميم شوز ميم اوبيراسيون اللي غنديرو دونك مضروبة في 41 دونك النص نتاع هادي غتعطينا 20500 multiplie donc ما على 40 دونك 20500 درهم مقسومة على 40 بيرسون غادي تجينا ديفيزي على 40 500
512.5. فوالا شنو درنا هنايا شدينا الفخي اللي هما كوليكتيف داكوغ شدينا الفخي كوليكتيف وقسمناهم على العدد نتاع لي بيرسون عطاتنا باغ بيرسون جو مو سوفيان تري بيان تذكرت بحال كنا كنهضروا على هاد الفخي كوليكتيف كانوا تدخلات نتا واش حنا الكيد نخسروا عليه واش حنا الكيد غادي ناكلوا غادي نعسوا غادي نشربوا غادي وي بيان سور سي كو شوز اللي هو اوبليجي الكليون انه كيديروا تقول لي كيفاش نقول لك ودي عندك جوج ديال لي شوا ثلاثه ديال لي شوا باردون عندنا ثلاثه ديال لي شوا اما لو غيد ليبرجمون لا ريستوراسيون تاع الغيد كتكلف بها لاجونس او لا كيتكلفوا بها لي كليون او لا كيتكلف بها مول لوطيل. Comment ça? Donc, les frais, l'hébergement et la restauration de le guide, soit l'agence de voyage qui va payer, le guide, soit les clients, soit l'hôtel. Et là, quand on a l'agence de voyage, l'agence de voyage مع الأول مثلا قولي باش غتقول لك انت غنبيع لك انا لا شومبر ب 1000 درهم هي اوتوماتيكمون راه باعت لك قالت لك انا غنبيع لك ب 1025 درهم هما راهم حاسبين تما حاسبين الثمن نتاعك انت يا الكيد حاسبينه في لا فاكتور اللي يخلص الكليون مي الكليون ما عارفش بحال كتعطي انت لا فاكتور كتقول لي عندك ليبرجمون 1025 درهم لا ريستوراسيون 512.5 درهم الكليون ما عارفش بانه هو الماكله نتاعو زائد الماكله نتاع الكيد ليبرجمون نتاعو زائد ليبرجمون نتاع الكيد il connaît pas ما عارفش داكا هو كيتحسب ليه بان راه شرا دونك هنا لاجونس دو فواياج كتقول لك بان راه هي اللي مخلصه على كيخلص على لو كليون وكتشد من الفلوس نتاعو كتخلص على لو شوف على لو غيد ليبرجمون لا ريستوراسيون او حنا كنجيو كنقول لك بون شريف راك انت شريتي عندنا لا شومبر ب 1000 درهم داكوغ لا ريستوراسيون ب 500 درهم مي عندك غادي نزيدوك 25 درهم نتاع ليبرجمون نتاع لو غيد وغادي نزيدوك 12 درهم فاصله 5 ديالاش نتاع لا ريستوراسيون نتاع لو غيد غادي نزيدو حنا كنقول لك غادي نزيدوها عندك داكوغ اولا كنمشيو حنا لعند لوطيل تنقول له اودي عطينا دي غراتويتي اللي غادي نشوفو من بعد وحنا ذكرناهم قبل داكوغ الغراتويتي كيقول لك اودي الا جبتي لي انا 20 واحد عندك واحد الشخص الغراتوي داك الغراتويتي باش ما نخسرش انا الفلوس كاجونس دو فواياج وباش ما نحسبش على الكليون تاعي ثمن اخر زايد اش كندير داك الغراتويتي اللي عطاني لوطيل كنعطيها للكيد كياكل كيشرب وكيمشي بحالته ما كنزيدش على لو كليون وما كنزيدش عليه انايا المصاريف تفهمنا دونك هكذا سي كوم سا بهذه الطريقه كنحسبوا مادموزيل مسيو لي فخي اللي هما كوليكتيف دونك كنشدوا لو بري داشا كنضربوه في العدد ديال لي بارتيسيبون ولي بارتيسيبون شكون هما عندنا في هذه الحاله هذه هنايا غادي نزيد هكا لي بارتيسيبون كيساوي عندنا لي باكس بلس غيد الفخي نتاع الباكس داكا بلس ديال الغيد كيتسموا عندنا دي بارتيسيبون دونك ها هي دي 41 ها الباكس بلس لو غيد وكنقسموهم على العدد نتاع لي باكس اللي هو عندنا في الاصل. Ok, mademoiselle, est-ce que c'est compris? Mademoiselle, monsieur. شباب واش هادشي اللي كنشرح واضح ولا ما واضحش؟ وي مسيو واضح. Ok. الله يسخر. Alors, il existe deux méthodes. هاد لي ميثود هادو باش حنا شنو غنديرو؟ باش حنا غادي نقسمو لي فخي كوليكتيف وحنا شرحناهم دابا داكا وحنا شارحينهم قبل ما كاينش مشكل. Une méthode واحد لا ميثود الاولى à calculer le total des frais. Calculer le total des frais collectifs, ensuite répartir par personne. Répartir par personne et l'additionner aux frais individuels. À la méthode Lola. La méthode Tania consiste à répartir systématiquement ces frais collectifs, prestation par prestation, pour avoir un total des frais individuels avant d'établir le récapitule le devis. Comment ça? La méthode Loula, comment on va faire? Donc la méthode Loula, mademoiselle, monsieur, c'est quelque chose de très simple. Consiste à calculer le total des frais. Le total des frais collectifs. D'accord? Le total des frais collectifs.
مثلا اوكي، غادي نجيو اسيدي عندنا هنايا حنا غادي نحسبوا لو غيد. الجيد مثلا 500 درهم. حنا نحسبوا كلشي نتاع نهار واحد. داكوغ. ترونسبور مثلا عندنا 300 درهم. عندنا اسيدي لا شومبر ولا اللوجمون ولا ليبرجمون ديال من ديال لو غيد. داك الثمن اللي حسبناه تو تالور اللي هو 1000 درهم. داكوغ. غادي نحسبوا اسيدي لا ريستوراسيون. ريستو نتاع من نتاع لو غيد. ريستوراسيون نتاع لو غيد. فوالا لا ريستوراسيون نتاع لو غيد وكذلك 500 درهم. اوكي. الوغ لوبيراسيون الاولى مادموزيل مسيو ولا لا ميثود الاولى اش كنديرو consiste à calculer le total d'accord ديال لي فري. دونك اشنو عندنا هنايا توتال. دونك هادو كاملين اش كيساويو لينا فوالا نديرو عمليه بحال هكا. دونك عندنا 1000 درهم زائد 1000 درهم 2000 2300 درهم. دونك لو توتال كامل شحال هو اللي هو 2300 درهم. اوكي. هاد 2300 درهم بيان سور هي اش نرجعوا للعلاقه اللي قبل منا هي لو بري داشا. غنقسموه على شحال حنا عندنا من شخص. شحال حنا عندنا من شخص عندنا 40 كليون. 40 كليون تساوي 2300 ديفيزي سور 40 57 درهم ونص. 57 درهم ونص. شنو درنا عندنا هنايا؟ شدنا كاع لي فري كوليكتيف كلهم. الغيد لو ترونسبور ليبرجمون ديال الغيد لا ريستوراسيون ديال الغيد جمعنا التوتال كله فوالا كالكولي لو توتال دي فري كوليكتيف. ها هما هادو لي فري كوليكتيف اللي ممكن يكونوا عندنا. جمعنا لو توتال تاع لي فري كوليكتيف عطاتنا 2300 درهم. هادو هما التوتال. D'accord. Ensuite, من بعد qu'est-ce qu'on va faire? On va les répartir. غادي نقسموهم. علاش غادي نقسموهم؟ نقسموهم par personne. نقسموهم حنايا par personne. D'accord. شنو التقسيم par personne؟ Voilà ها الريبارتيسيون sur par personne اللي هي شحال؟ اللي هي 40 كليون. D'accord. Ensuite شنو غنديرو؟ On va l'additionner. Additionner هو اننا كنزيدو. D'accord. هنايا ريبارتيسيون كنديرو العمليه نتاع مقسوم. داكا كنقسمو. داكا. اديسيوني كنديرو العمليه نتاع الزائد. كنديرو العمليه نتاع الزائد. دونك احنا جمعنا هاد لي فري كوليكتيف كلهم قسمناهم على العدد نتاع لي بيرسون اللي عندنا. هاد 57 درهم هادي ونص شنو غادي نديرو؟ غادي يكون عندنا الكليون راه عنده ليبرجمون تاعو، الكليون عنده لا ريستوراسيون تاعو. داكوغ. كنزيدو هاد 57 درهم على داك الاثمنه داك الثمن اللي جمعنا للكليون بوحدو. داكوغ. مثلا شنو غيولي عندنا؟ الكليون شحال خسر في ليبرجمون ها هي دي اسيدي. داكوغ. Voilà l'hébergement, هادو نتاع الكليون. لا ريستوراسيون فوالا نتاع لو كليون. هادشي نتاع لو كليون. الكليون اللي كونسوما هادشي ها هو الثمن اللي عندنا هنايا. دونك لا شومبر نتاع الكليون يخلص 1000 درهم. il va manger غيخلص 500 درهم. داكوغ. دونك اش كنزيدو حنا عليه؟ دونك هادو بجوج مادموزيل مسيو هاد الاثمنه هادو بجوج اللي هما اونغرا اللي هما غلاضين الكتابه غليظه. داكوغ. هما لي فري انديفيدويل الثمن تاع لو كليون زائد شنو نزيدو عليه؟ غادي نزيدو عليه اسيدي لي فري ديال من اللي هما كوليكتيف. اشكون هما هاد لي فري كوليكتيف؟ اللي هما 57 درهم فاصلة 5. 57 درهم فاصلة 5. جبنا 57 درهم فاصلة 5 ها هما دوش معنا هاد العمليات هاد لي سيرفيس كاملين. داكوغ. وقسمناهم
على العدد الكليون عطاتنا الثمن، احنا جبنا حطيناه هنايا. يعني في هذه الحالة هذه لو كليون حنا غادي نبيعو لو كليون لو بي دي في. داكوغ، شنو غتعطينا البي دي في؟ غتعطينا 1557 درهم فاصلة 50. شنو هو هذا؟ هذا هو ليبرجمون، لا ريستوراسيون، لو غيد، لو ترونسبور. كل لا جورني نتاع الكليون عندنا غيخلص لنا 1557 درهم. خصو يستافد من جميع لي سيرفيس، خصو يستافد من جميع لي سيرفيس. اوكي، دونك هذه لا ميثود، لا بروميير ميثود. سي كوم سا اون كالكول لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود مادموزيل مسيو شنو هي؟ اش كتقول؟ دونك une autre méthode consiste à répartir systématiquement. كيفاش؟ كنجي لعند الكليون، داكوغ، كنجي لعند الكليون كندير، داكوغ، هنا je dois faire un tout petit tableau. D'accord. Ok. Un tout petit tableau اللي هو سهل بسيط. سي لا ميم شوز، سي لا ميم شوز. داكوغ، غادي نجيو سيدي هنايا غادي نديرو حنا عندنا. Je dois encore dessiner. نعاود زيرو tableau. Donc غادي ندير 3 colonnes comme ça. اوكي، دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا هنايا السيرفيس، هنا فخي انديفيدويال، هنا فخي هما كوليكتيف، هما كوليكتيف. عندي اسيدي هنايا hébergement، تحت منها تحت من l'hébergement شنو غادي ندير؟ غادي نزيد hébergement guide. هنايا restauration، تحت منها غادي ندير restauration اللي هو اش؟ اللي هو guide. هنا لو كليون غيخلص 1000 درهم. داكوغ، هنايا لو كليون 25 درهم. هنا لو كليون غيخلص لينا 500 درهم. هنا لو كليون غادي تزادو درهم فاصلة 12 درهم فاصلة 25. استاذ منين جبتي هاد الارقام استاذ؟ راه ما عرفناكش كي درتي حسبتيهم. نو، ها هما مادموزيل مسيو. 1000 درهم هو ثمن الشومبر، حنا قسمناه على العدد ديال الكليون اللي عندنا، زائد شنو زادنا عندنا 25 درهم. 25 درهم هي اللي زايده الثمن باش غيبيع يخلص الكليون على راسو. ها الزياده نتاعو 25 درهم. 500 درهم هو الثمن تاع لا ريستوراسيون، زدنا حنا 12 درهم ونص. داكو، ها هي دي. دونك 1000 درهم باش شرا الكليون، ها 25 درهم اللي غيخلص عليه، يخلص على الكيد، ها لا ريستوراسيون اي انسي دو سويت. داكوغ، من بعد اش كنديرو؟ من بعد كنديرو توتال. غادي تجينا هنايا 1500، غادي تجينا هنايا دونك عندنا شحال؟ عندنا 30 37 ونص، غادي تجينا 37 ونص. دونك التوتال نتاع الفخي كوليكتيف زائد التوتال نتاع لانديفيديو شنو غتعطينا؟ غتعطينا بحال هكا. دونك اش غتعطينا؟ توتال à payer par taxe. شنو غتعطينا؟ غنديرو عندنا هنايا 1500 زائد 37.5. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 1537 أونص. اوكي مادموزيل مسيو، دونك شنو درنا هنايا؟
بحال الفرق اللي كاين في الاول اننا جمعنا. شوف راه ما درت لكمش هنايا شنو درت انا هنا. درت انا غير ليبرجمون تاع الكيد وليبرجمون ديال لا ريستو ولا البري تاع ليبرجمون وليبرجمون ديال الكيد والبري د لا ريستوراسيون مع البري د لا ريستوراسيون دي كيد. ما حسبتش لوتوكار، ما حسبتش لي فري نتاع الكيد. داكور ما حسبتهمش غير باش نبينوا بان الفرق اللي كاين بين هنا اننا اون فا فيغ اون فا اديسيوني كنجمعوا كالكولي التوتال عاد كنكالكوليو التوتال عاد كنقسمو على العدد ديال لي بيرسون. هنا نو، هنا كونسيست سيستيماتيكمون ليبرجمون تحت من ليبرجمون ديال الكيد، لا ريستوراسيون ديال الكليون تحت من لا ريستوراسيون نتاع لو كيد. فوالا سيستيماتيكمون سي فري كوليكتيف بريستاسيون بار بريستاسيون، service par service, khidma par khidma, d'accord, pour avoir un total des frais individuels. Bon, voilà, total des frais individuels, 37 درهم, d'accord, avant d'établir un récapitulatif de devis. قبل ما أننا غادي نجمعوا الأثمنة كلها محطوط عند لو كليون. واضح هذه يا مادموزيل مسيو؟ شي سؤال الله يرضي عليكم؟ شباب اسكو سي كلير؟ شي حاجة ما مفهوماش؟ وي إلهام. ماشي واضح أستاذ. Ok, Allah يسخر. Je pense quelque chose, c'est tellement très très clair et très simple. Ok. Alors, maintenant, établir ici un exemple d'un devis, d'accord? Un exemple d'un devis. Donc, l'exemple هذا ما غاديش نشوفوه دابا. Ok. غادي نعطيكم un autre اللي غادي يكون un peu plus facile. Ok. Mais إلا جينا نشوفو عندنا هنايا c'est quelque chose c'est tellement très facile. D'accord. هذا c'est un exemple de devis اللي هو un peu compliqué. مروه عندكم حنا اوليو باش غنحسبوا ليبرجمون واحد ليبرجمون جوج ليبرجمون ثلاثه غادي نجمعوا نديروا غير ليبرجمون بوحدو لا ريستوراسيون بوحدها في لو دوفي اللي كون فا ان شاء الله اونتر نو. راه جو في في العشيه الى حيانا الله راه اون فا جو في اسايي دو لو فير باذن الله. Maintenant, on va passer à notre objectif, réaliser le devis d'un produit touristique sur mesure. Donc, comment on va réaliser le devis. La partie, mademoiselle, monsieur, déjà, on a vu. D'accord. Je vais passer plus vite. Alors, la tarification touristique. La tarification touristique. Ou la cotation d'un prix touristique, d'un produit touristique. La cotation. Il faut la cotation. La cotation, d'accord. Donc, شنو هي la cotation؟ شنو هما لي سيرفيس اللي كيدخلوا، شنو هما الحوايج اللي حنايا كنحسبوهم باش كنخرجوا منهم واحد لو بري. داكوغ. مثلا غادي نجيو اسيدي حنايا غادي نشوفوا عندنا توريزم نو في رمضان داكوغ. في رمضان تيكونوا عندنا البري قبل رمضان والحمد لله يلا داز مؤخرا. قبل رمضان تيكونوا عندنا لي بري اللي هما ستابل. داكوغ. كيكون عندنا لي بري ستابل قبل رمضان. واحد اللحظه كيوصل رمضان اشنو كيوليو لي بري كيطلعوا. بوركوا؟ علاش لي بري كيطلعوا في رمضان؟ اوكي. الو داك لي بري اللي كيطلعوا في رمضان حنا كنزيدوا عليهم دي بارامتر، كنزيدوا عليهم مجموعه ديال لي بارامتر. اشنو هما هاد لي بارامتر اللي كنزيدوا عليهم؟ مثلا قبل مطيشه كتكون كدير مثلا 5 دراهم مثلا ونقولوا لوجيك 5 دراهم. مي اون فوا كيوصل رمضان كتولي كتوصل 7 دراهم، كتوصل 8 دراهم. علاش؟ باسكو حنا داك الثمن اللي زدنا، داك 3 دراهم اللي زدنا على 5 دراهم زدنا كتسمعوا عندنا غادي نزيدوا عليه دي زوطخ كوطاسيون. اشنو هما؟ عندك اسيدي قبل رمضان هذاك مول الفيرما بحال كيمشي كيجيب الخدامين يجنيو مطيشه، كيمشيو مثلا من 6 نتاع الصباح كيبقاو خدامين حتى 6 ديال العشيه. وهذاك داك الشخص اللي كيخدم تما اللي كيجني داكوغ هو تيكون في كامل الطاقه نتاعو، يعني كينجني اكثر واحد الكميه اللي هي اكثر. مثلا يقدر يجني لك واحد 10 نتاع الصنادق. 10 نتاع الصنادق انت كتعطي واحد المبلغ
هو داك المبلغ كيجيني لك هو 10 تاع الصنادق كيعمرهم، وانت داك المبلغ كتقسموه على 10 تاع الصنادق كيجيك مثلا 2 دراهم في الصندوق ولا 5 دراهم في الصندوق، يعني ما بايناش. داكوغ. باغ كونطخ في رمضان هذاك الشخص اللي غتجيبو انت يخدم لك راه كيخدم من 6 ديال الصباح حتى للجوج حتى للوحده، يعني ما يقدرش يزيد بلوس. بوركوا؟ باسكو سي ان ترافاي دو فورس، يعني شي حاجه اللي كتكون قويه. الوغ اوليو هو باش غيجيني لك 10 نتاع الصنادق، اش كدير نتايا؟ كيجيني لك 5. انت كتعطي مثلا 100 درهم، 100 درهم كتعطي 100 درهم، 100 درهم كتقسمها على 10 د الصنادق شحال كتجيك؟ كتجيك 10 دراهم. ولكن 100 درهم اون فوا كتقسم على 5 ديال الصنادق كتجيك 20 درهم. دونك ها انت تزادوك دي شارج، ها واحد الكوطاسيون تزادوك دي شارج. داكوغ. قبل من غير رمضان كان لو كليون كيشري واحد 2 كيلو د واحد كيلو د مطيشه ولا 2 كيلو، 2 كيلو كدوز ليه السيمانه. ولا من بعد اش كيدير؟ ولا من بعد انه هو كيشري خاصو 4 كيلو 5 كيلو نتاع مطيشه ديال الطوماط باش انه هو يدوز السيمانه. شنو ولات عندنا هنا؟ ولات عندنا لا دوموند، ولات عندنا لا دوموند. داكوغ. دونك اشنو عندنا هادو هنا؟ شنو هاد لي زيليمونات تكون دوك اللي مشيتي للمطيشه نقول لك ودي il vaut mieux انك الا فهمتي بالمطيشه. داكوغ. من بعد غادي نبقى نشرحو لنا غادي تولي ميم كونسيبت، نفس المفهوم نفس المعنى. داكوغ. دونك انت الثمن تيكون عندك نورمال، كنزيدو عليه دي باغامتر كيولي الثمن اللي هو طالع. الثمن نورمال كنزيدو عليه دي باغامتر كيولي الثمن اللي هو طالع. واخا اسيدي هاد الاثمنه كامله كاينه. داكوغ. نزيدو عليه حاجه واحده اخرى. هذاك السيد اللي غيبيع بكروسه مطيشه، واش نفسو هذاك اللي هو عنده المحل ديالو؟ واش نفسو هذاك اللي عنده المحل وكاريه؟ واش نفسو هذاك اللي عنده المحل وكاريه وخلص الخدامه؟ بيان سور كو نو. واحد غيبيع لك ب7 دراهم، الاخر 7 دراهم ونص، واحد 8 دراهم. غتمشي للمارشي غتلقاها ب 9 دراهم. علاش؟ باسكو المارشي كيقاد لك ويزوق لك ويحبس لك ويدير لك بحال هكا ولا. يعني صافي ديال خوا كنزيدو لي زوطخ باغامتر. ما حدنا كنزيدو حوايج ما حد الثمن كيطلع. تفهمنا؟ ما حد الثمن كيطلع بيان سور. اشنو هاد العمليه اللي بدينا الفلاح وداك السيد اللي مشى خدام وجنا ولا حتى المارشي مطيشه مزوقه مقاده؟ دونك اش كيتسمى عندنا؟ كيتسمى عندنا هذوك دي كوتاسيون. دي كوتاسيون في الخضره في مطيشه بعاد علينا. داكوغ. دونك الا فهمنا كومون سا مارش بالنسبه للطوماط، داكوغ، سي بريسك لا ميم شوز كون فا اكسبليكي ماتنون عند ان برودوي توريستيك. سي لا ميم شوز. كومون سا؟ الوغ لا تاريفيكاسيون توريستيك، حنا باش كنحسبوا واحد التاريف في التوريزم ديال اون شومبر ديال السيركوي ديال ان برودوي توريستيك كما كان النوع نتاعو. الوغ le principe les professionnels du tourisme appliquent le principe de tarification différenciée. Tarification différenciée. Je n'ai tarification différenciée. Tarification différenciée, mademoiselle, monsieur, هو مثلا عندنا بعد سيزون، عندنا بعد سيزون عنده ثمن، عنده موين سيزون عنده ثمن، عندنا الهوت سيزون عنده ثمن، عندنا دومي هوت سيزون عنده ثمن، عنده ديبي ديال الهوت سيزون ثمن، لا فان نتاع الباز سيزون ثمن. يعني كيكون عندنا على حسب اش؟ على حسب لا سيزوناليتي. داكوغ. عندنا تيب دو كليون. اوكي نكملوا. عندنا التاريفيكاسيون ديفيرونسيي يعني على حسب مجموعه ديال لي باغامتر. شنو هي باغامتر؟ بحال كتدخل انت عندك التليفون كتلقى باغامتر. شنو هي؟ هما des options, d'accord, على مجموعة ديال les options. OK. Donc pour un même produit, نفس البرودوي il existe différents prix. واحد نفس البرودوي مثلا عندنا chambre double pension complet هذا un produit, d'accord, où il existe plusieurs différents prix. Plusieurs chambre double pension complet. كاين عندنا الشومبر دول بونسيون كومبلي جات في الشوكه، كاين عندنا بونسيون كومبلي جات في الواجهه ديال البحر، بونسيون كومبلي شومبر دوبل جات عندنا في الواجهه نتاع الشارع، شومبر دوبل جات في الواجهه نتاع الجرده. هادو اش؟ هادو دي باغامتر، يعني كل حاجه بثمنها. داكوغ. زائد هذيك الشومبر دوبل ديال اللي جات على البحر وعندك في الهوت سيزون ولا على البحر في الباد سيزون ولا على البحر في الموين سيزون، هذيك اللي على الجرده حتى هي وكذلك. داكوغ. صافي ديك عندنا بلوزيور ديفيرون ولا plusieurs types de prix, un seul produit, un seul produit. Chaque secteur d'activité a son principe de tarification. كل
ولا قطاع ديال النشاط الاقتصادي كما كان النوع تاع برودوي سيرفيس لوطيل توريزم لاندستري كما كان الخضره مطيشه راه مطيشه كتدخل في ان سيكتور داكتيفيتي عنده سون برينسيپ دو تاريفيكاسيون عنده واحد الطريقه باش كيحسب الاثمنه نتاعو سي كريتير دو ريدكسيون طريقه باش انه كينقص اولا باش كيزيد الاثمنه داكور حنا عندنا او نيفو نتاع التوريزم عندنا دي زيليمون اللي هما سويونت اللي غادي نشوفو مانتونو داكور اون بو سيتي لانفلونس دو alors في التوريزم كيعندنا لانفلونس ديال ديال مجموعه ديال لي زيليمون اشنو هما هاد لي زيليمون اول حاجه عندنا لا سيزون il détermine le niveau de fréquentation la saison هو معنى اش هو كيحدد لنا المستوى ديال الفريكونطاسيون ديال التردد يعني الطلب بمعنى اخر كنقولوا لا سيزون كنقصدوا لا دوموند طلب يعني شحال ديال الكليون جاو عندنا الوغ كي عندنا لو هوت سيزون كي عندنا موين سيزون كي عندنا الباس سيزون هنا الطلب كيكون كثير لا دوموند الي تري زيلفي هنا لا دوموند الي موين هنا لا دوموند الي فيبل الناس قلال اللي كيجيو عندنا لو تيب دو كليون لو تيب دو كليون باش نغيروا حنا الثمن يكون مختلف عندنا اش كيحددوا سي تيب دو كليون واش ان كليون انديفيدويل بحال ان كليون ديال لو جروب بيان سور كو نو يعني ان كليون انديفيدويل يعني واحد جروب 40 واحد 20 واحد 15 واحد يعني سي بلوس يعني هنا لا دوموند كنضربوها في واحد الطلب كيتضرب في واحد هنا الطلب كيتضرب في 20 مثلا ان جروب ديال 20 بيرسون دونك الثمن كيختلف واش ان كليون دافير هو ان فاكونسيي بيان سور كو نو حنا كليون دافير حنا كنعرفو كليون دافير لو سيرفيس اللي كيبغيو هاد الكليون دافير لو نيفو دو كاليتي اللي كيبغيو هاد الكليون دافير دونك الثمن كيختلف على ان فاكونسي بيان سور هو ان توريست اللي غالبا كيجي في لي فاكونس اش من فاكونس اللي هما سكولير داكوغ دونك لو نيفو كيكون ديال الكاليتي كيكون ناقص لو نيفو تاع البري كيكون ناقص اوتوماتيكمون اي بيان سور مع ان بروفيسيونيل ان بروفيسيونيل هو ان كليون بروفيسيونيل داكوغ بالزربه ان كليون بروفيسيونيل بحال مثلا كما كنا كنشرحوا قبل كنا كنقولوا اودي هذاك ليكيباج ديال لافيون تاع الطياره اللي كتجي من كازا في الليل وكتبات في الداخل حتى الصباح وكديماري داك ليكيباج لو بيلوت لي زوتيس انسي دو سويت فين البلاصه كيمشيو لعند ان اوتيل داك ان اوتيل دير كونطرا مع من دير كونطرا مع لا غام دونك لا غام هي اش هي ان بروفيسيونيل دون لو ترونسبور توريستيك كتعامل مع من كتعامل مع لوطيل اللي هو بحد ذاته ان بروفيسيونيل ديال الدومين ديال لوطيلغي ولوطيلغي هو واحد الدومين تابع لعند لو سيكتور التوريستيك داكوغ كيتسمى عندنا ان كليون اللي هو بروفيسيونيل بون فوالا هل البارامتر الاول لا سيزوناليتي لا سيزون لا بارامتر الثاني لو تيب دو لا كليونتيل دونك troisième la nature de la clientèle la nature de la clientèle واش ils sont des jeunes étudiants personnes âgées couples familles et ainsi de suite أستاذ واش لي جون ولا بيرسون اجي ولا فامي واش كاين عندنا أثمنة مختلفة بيان سور كاين عندنا أثمنة مختلفة كاين عندنا ميم أثمنة نتاع ولاد البلاد كاين عندنا ميم أثمنة نتاع لي توريست نعطيكم غير جوست ان بوتي اكزومبل سير ليا اسيدي لواحد المأتب تاريخي كاين في البلاد عندنا هنايا اي مأتب تاريخي كيدخلوا ليه الناس كيخلصوا او لا ان موزي واحد المتحف كيدخلوا ليه الناس كيخلصوا اشنو كتلقى لو بري بور دي كليون اترونجي مثلا 100 درهم غتمشي تدخل مثلا واحد المأتب تاريخي تيقول لك لونطري ب 100 درهم داك لو توريست كيخلص 100 درهم داك لو توريست داك ليترونجي اللي ماشي ولد البلاد كيخلص 100 درهم كيقول لك بالنسبه لولد البلاد غيخلص 40 درهم دونك فوالا عندنا فوالا اون ديفيرونس اوكي عندنا مثلا دي زوتيل هنايا كي انكوراج اللي كيشجعوا لو توريزم ناسيونال السياحه الداخليه كيعطيو ان بري عند لو توريست ماروكان مختلف على ان بري ديال التوريست اللي هو اترونجي دونك سو سون كيكو شوز اللي هي نورمال شنو هو الفرق بيناتهم الفرق بيناتهم سي لا ناتور دو لا كليونتيل لا ناتور دو لا كليونتيل نرجعوا لواحد الحاجه بسيطه ونمشيو نتوما جو مو سوفيان تري بيان انكم نهار العام اللي فات في البروميير اني انكم مشيتو فتحتوا دي كونط بونكير الوغ بحال مشيتو فتحتوا دي كونط بونكير شنو حسبوا لكم قالوا لكم اما كونط بونكير جون اولا كونط بونكير ايتوديون اييه خلصتوا شي حاجه نو
ولكن une fois il va y aller un quelqu'un par exemple comme moi غنمشي باش نخلص اوتوماتيك غنمشي باش نفتح كونط بنكير اوتوماتيكمون غنخلص باش نفتح غنخلص باش نفتح وما حد الكونط عندي مفتوح عنده ما حد اللي كنخلص ça veut dire quoi donc كاين عندنا لا ناتور نتاع لو كليون لا كليونتيل كتختلف بيان سور لو بري كيختلف من واحد لواحد. On distingue dans la profession entre deux types de tarifs. في التوريزم كاين عندنا جوج ديال الانواع نتاع لي تاريف كاين عندنا لي تاريف بوبليك et les tarifs confidentiels. Les tarifs publics mademoiselle monsieur كتلقى انك كتدخل لوطيل كتلقى الاثمنه مكتوبين في واحد البلاكه داكوغ ومعلقين مثلا شومبر دوبل 1000 درهم. السلام عليكم شومبر دوبل كومبيان 1000 درهم. الوغ معلق اي واحد كيجي كيشوف 1000 درهم هذاك الريسبسيونيست نقص ليك انت نيغوسيتي انت ما شغلناش حنا كنقولوا الثمن بيبليك الثمن العموم داكوغ. هاد ce sont des prix pratiqués lorsque le client achète lui-même la prestation. دونك بحال كيجي الكليون ديال راسو هو كيمشي لعند لوطيل السلام عليكم بغيت الشومبر كيقول لي الثمن ها هي دي الشومبر سينجل 1000 درهم مثلا ها هي دي مكتوبه هنايا خلص 1000 درهم دخل. اوكي كي عندنا لي بري لي تاريف كونفيدونسيال اللي هي اش اللي كتسمى سريه confidentielle هي سريه. Ce sont des tarifs réservés aux professionnels هنايا الكليون كيخلص راسو هنا اثمنه كتكون خاصه لعند البروفيسيونيل وكونفيدونسيال. هنا التاريف بيبليك كتكون منشوره للعموم مش هو يعني معلقه لاي واحد كيدخل كيشوفها. باغ كونطخ كونفيدونسيال ما تنقولوهاش شكون كيعرفها انا اونيتون كو اوتيل درت معاك انت كاونيتون اجونس دو فواياج درت معاك واحد الكونطرا في داك الكونطرا كنديرو ان بري كونفيدونسيال لا انت كتعلن عليه لوطيل لا انا لاجونس كنعلن عليه كيبقى بيناتنا كونفيدونسيال داكور. هاد البري كونفيدونسيال هذا وقتاش كنستعملوه داكور تيكون الي انفيريور او بري بوبليك يكون اقل من الثمن ديال العموم. مثلا شومبر 1000 درهم حنا نحسبوا لك شومبر 700 درهم. الوغ ما يمكنش انا نحسب لك انت 700 درهم ونعلق 700 درهم لاجونس دو فواياج ما عندهاش الربح نو خصك انت تعلق 1000 درهم وتحسب لي انا 700 درهم باش نسميو حنايا بري كونفيدونسيال كار سو سون دي تاريف دو غرو. الوغ انت الكليون كتشري لوي ميم هو بوحدو الكليون بوحدو لوي ميم il achète la prestation. اوكي هنايا لي تاريف كونفيدونسيال دونك on achète le prix نتاع لو غرو. ça veut dire quoi نتاع لو غرو تاع لو غرو نزيدو نشرحوها مزيان كنقصدو بها التاريف نتاع لو غروب بحال تنقولو كتمشي تشري الكرو ولا كتشري الديتاي هو هذا كليون كيشري كل واحد بوحدو داكوغ. الكرو هو انك انت كنشريو الجروب ولا كنشريو une grande quantité. Il s'applique au groupe à partir d'un certain seuil. Donc هاد البري كونفيدونسيال كنحسبوهم حنايا نتاع الجروب ولكن ابتداء ابارتير نتا واحد لو سوي. شنو هاد لو سوي هذا واحد العتبه مثلا 20 كليون فما فوق نحسب لك هاد الثمن 700 درهم اللي قلنا هنا مثلا تجيب لي 10 الكليون نحسب لك 1000 درهم. دونك كنحددوا واحد لو سوي باش حنا كنزيدوا باش كنقصوا الاثمنه ولا كنسميو البري اللي هو confidentiel. Les prix peuvent être négociables en fonction de la période, de la taille du groupe, de la qualité, de la quantité achetée, de la relation, du rapport de force d'acheteur et ainsi de suite. Donc, هاد الأثمنة أنت كأجون دو فواياج مشيتي باش أنك تشري دي شومبر من عند أن اوتوليي تشري دي شومبر ولا تكري دي شومبر من عند أن اوتوليي bien sûr غادي tu vas négocier avec lui. Tu vas négocier. La négociation تاعك اللي غتكون انت بينك وبينه غتعتمد على مجموعه ديال لي زيليمون. لا بروميير دي شوز على لا بيريود. شنو هي لا بيريود؟ فوالا لا بيريود اللي هي لا سيزون اللي شفنا تو تالور. اش من سيزون غتشري من عندي واش لوط سيزون موين سيزون باس سيزون اي انسي دو سويت داكور. وكل سيزون عنده الثمن تاعو. لا طاي تاع لو الجروب نتاعك واش الجروب اللي هو 60 70 100 50 10 3 2 1 داكور. لا طاي ديال الجروب. لا كونتيتي اشتي واش غتشري عندي اون سول فوا ولا تشري عندي بلوزيور فوا داكور. اي لا ريلاسيون بيناتنا حنا واش سي لا بروميير فوا غادي نتعاملوا مع بعضياتنا ولا ديجا معاملين مع بعضياتنا. اي بيان سور انت كاشتور
الا جيتي نتايا عندي كاجون دو فواياج واحد لاجونس اللي هي تري كوني معروفه بزاف، دونك انا غادي نحاول نقص لك لي بري حيت انك انت معروف بزاف. بوركوا؟ باسكو انا بغيتك تخدم معايا انت كاجونس دو فواياج. سي tu es très connu ولا عندك دي كليون بارتو دو لو موند، يستحسن ليا انني انا نقص لك الثمن. بوركوا؟ باسكو نتايا عندك اون فورس، عندك اون فورس باش تاثر على دي كليون باش تجيبهم ليا بيان سور. وي مادموزيل مسيو، est-ce qu'il y a des questions؟ شي حاجه ما مفهوماش؟ السلام عليكم. كاين شي كيسيون؟ لا لا أستاذ. عافاكم هضروا عافاكم. احمد كاين شي كيسيون احمد؟ لا نو أستاذ لا. اوكي حليمه تا une كيسيون؟ لا مسيو. الله يسخر. اوكي alors maintenant on va aller l'inde autre partie, d'accord? L'inde autre partie اللي هي calculer des prix. le calcul ديال les prix، d'accord؟ كعندنا في les prix كعندنا جوج الانواع تاع les prix. كعندنا le prix net وعندنا le prix brut. Le prix net et le prix brut. C'est quoi la différence entre un prix net et un prix brut? Alors, le prix, les prix nets. On va voir le prix brut. Les prestations touristiques sont vendues soit par des professionnels eux-mêmes, propre réseau de vente, soit par des intermédiaires, réseau d'agents de voyage. Les prestations touristiques. باينين les services ou les produits touristiques كان كيتباعوا deux façons, deux méthodes. La première méthode اللي هي انا même professionnel même انا كاجونس دو فواياج درت واحد لو سيركوي، انا كنبيعو لراسي، انا كنبيعو لراسي وعندي واحد الريزون تاعي ديال لي فونت ديال عندي مجموعه تاع الفروع في مجموعه تاع المدن ولا مجموعه تاع الدول، انا كنبيع داك البرودوي تاعي صوبتو انا كنبيعو لراسي انا، داكوغ؟ سوا بار لانترميديير، سوا بار لانترميديير اولا كنبيع انا لراسي. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه كنعطي ناس اخرين كيبيعوا ليا، كنعطي ناس اخرين حتى هما كيبيعوا لي السيرفيس نتاعي وكياخذوا واحد كنخلصهم انايا من بعد، داكوغ؟ هادو هما لي دو سيتوياسيون، سوا انا ولا لو بروفيسيونيل لوي ميم هو راسو كيبيع لراسو، سوا انه كيبيع كيعطي لواحد اخر وواحد اخر كيبيع. وهذا الشيء حنا شفناه في الريزو دو ديستريبيسيون. كاين ريزو دو ديستريبيسيون اللي هو كورت، لو بروفيسيونيل ديريكتومون عند الكليون، موين لو بروفيسيونيل انترميديير كليون، لونغ بروفيسيونيل انترميديير 1 انترميديير 2 انترميديير اكس اكس حتى كنوصلوا عند لو كليون، داكوغ؟ دونك هادو كيتسموا حنا عندنا دونك الطريقه باش اننا كنبيعوا. Dans ces cas, les tarifs sont identiques pour le client. فهاد الحالة هادي الثمن تيكون هو بحال بحال عند الكليون. identique ça veut dire la même chose نفسه pour le client، d'accord؟ pour le client. اها دونك انا كنبيع ب 1000 درهم وانت غتبيع السيرفيس نتاعي لواحد الكليون غتبيعو ب 1000 درهم. الوغ سوا الكليون جا شرا من عندي اولا شرا من واحد اخر. مثلا عندك اسيدي، عندك باغ اكزومبل واحد لا فاكتور نتاع التليفون، مثلا كتخلص واحد 200 درهم تاع التليفون من الشهر للشهر.
الا مشيتي لعند لاجونس اللي درتي فيها لابونمون تاعك كتخلص 200 درهم. مشيتي عند التسهيلات كتخلص 200 درهم. خلصتي في لابونك كتخلص ب 200 درهم. واه الا خلصنا في لاجونس غنقولوا اوكي 200 درهم راه ديال لاجونس فين شريت انايا. ولكن اين فوا كنمشي لعند التسهيلات كنخلص انا 200 درهم. داك التسهيلات باش كتربح شنو كتربح باش كيعيشوا. حيت انا شريت مع هاد لاجونس ب 200 وكنخلص التسهيلات 200 والربح نتاعها شنو هو؟ الربح نتاع مادموزيل مسيو ولا الربح نتاع هادوك لي بريستاتير اللي هما انترميديير. شكون هما؟ Les prestataires doivent rémunérer l'agence de voyage ou les voyagistes pour leur intermédiation. Donc le client نفس الثمن باش كيشري من عند لوطيل او لا نرجعوا للاتصالات ولا التليفون لابونمون اللي هو اسهل. كنخلص انا 200 درهم درت انا الاتصالات درت ب 200 درهم غنمشي في اي بلاصه نخلص 200 درهم. نفس المبلغ غنخلصو نفس المبلغ. وفين هو الربح نتاع الاخرين؟ الوغ الربح نتاع الاخرين هما هذا من هنايا لي بريستاتير. يعني هذيك الاتصالات اللي داير عندها انا لابونمون ب 200 درهم ومشيت خلصتو عند التسهيلات هما دوافغ رينيميري لاجونس دو فواياج دوافغ رينيميري هذيك التسهيلات. هما اللي يخلصوا ليها هما اللي يخلصوها. شنو يخلصوها؟ يخلصوها على حساب الانترميداسيون تاعها على حساب الوساطه نتاعها بينها وبين لو كليون. بيناتنا بين اتصالات لو كليون كتخلص بيناتنا التسهيلات مثلا. داكور اش كتسمى هذيك الرينيميراسيون؟ كتسمى سي لا كوميسيون. كتسمى لا كوميسيون. مثلا في هذه الحاله هذه نتاع التليفون دونك في كل فاكتور كيخلصها الكليون عند التسهيلات. داكور دونك هذيك الشركه نتاع اورانج ولا نتاع انوي ولا نتاع اتصالات المغرب كتعطي واحد الكوميسيون لعند داك التسهيلات من داك المبلغ اللي خلص لو كليون. بمعنى انت الا مشيتي لاجونس ديال الاتصالات كتخلص 200 درهم. لا الاتصالات كتدي كلشي. الا مشيتي عند التسهيلات كتعطيهم حتى 200 درهم. داكور و داك الاتصالات كتعطيهم واحد 2 دراهم ونص حتى 3 دراهم ونص في كل فاكتور. اش كتسمى هذه؟ كتسمى سي لا كوميسيون. داكور هاد الكوميسيون هادي il représente quoi؟ il représente un pourcentage واحد النسبه اللي هي مئويه ديال اش؟ نتاع لو بري بروت. نتاع لو بري بروت. داكور بدينا هنايا بلو بري نت وسالينا هنايا بلو بري بروت. اوكي اشنو الفرق بيناتهم؟ غنشرحهم دابا. Dans un forfait, le voyagiste ne se rémunère pas par la commission, mais par une marge sur le prix net. Et il faut donc retirer la commission du prix brut pour obtenir le prix net. العلاقة اللي عندنا شنو هي؟ Le prix brut ناقص la commission كيعطينا le prix net. اوكي بمعنى le prix net تيكون sans commission. Le prix brut avec la commission. كيف ذلك؟ Le prix net تيكون sans commission. Le prix brut qui compte avec la commission. كيفاش؟ Donc il a qu'à être brut sans avec commission, prix net sans commission. Comment ça? Donc عندك هنايا أنا شريت مثلا هنايا prix net sans commission. أنا كنشري alors le PDR اللي هو 200 درهم. ها ايه زيد بشحال غتبيع؟ لو
بي دي في الثمن باش غنبيع اللي هو شحال؟ اللي هو 200 درهم. اش درتي هنايا؟ اش درتي هنايا؟ باش شريتي باش بعتي؟ باش شريت باش بعت. اوكي، هاد ما شريتي عند لونتربريز من بعد للكليون. شنو هو الربح نتاعك هنايا؟ الربح نتاعك هنايا مازال ما باينش. نرجعو عندنا هنايا، هادي نيت غادي نحيدوها. دونك شريت ب200 درهم، نفس لوبيراسيون، شريت ب200 درهم. دونك صافي، شحال غنبيع؟ غادي نزيد شحال غادي نزيد؟ غادي نزيد واحد لا مارج بينيفيسيير نتاعي اللي هي مثلا 21 درهم. وبشحال غادي نبيع؟ غتولي عندي داك الساعه غادي نبيع ب 220 درهم. هنا الثمن باش شريت هو باش غادي نبيع، وهنايا الثمن باش شريت زدت عليه الكوميسيون تاعي. داكور، عطاوه الثمن باش نبيع. داكور، هنا حنا عرفنا الربح نتاعك 20 درهم. هنا في الحاله الاولى فين هو الربح نتاعك؟ الحاله الاولى فين هو الربح نتاعك؟ الربح نتاعي غيكون كيفاش؟ غادي نشد اسيدي انايا هاد 200 درهم لا مارج نتاعي انايا. دونك هذا كنقصو منها لا مارج نتاعي، لا مارج بينيفيسيير نتاعي. داكوغ، مثلا واحد 10 نتاع الدراهم، 10 نتاع الدراهم. مال هاد 10 نتاع الدراهم هو باش انايا غنربح. ولكن واش غادي نزدت على الكليون؟ ما زدتش على الكليون، نو، انا غادي نقصها من الثمن باش بعت للكليون. حيت كاين فرق بين انك تنقص الثمن باش بعتي للكليون باش تاخذ الكوميسيون تاعك، اولا الثمن باش شريتي غتزيد عليه لا كوميسيون ديالك. الثمن تزيد عليه الكوميسيون تاعك. هذا هو الفرق اللي عندنا بين بين كوميسيون، بين بري نت والبري اللي عندنا اللي هو بروت. بطبيعة الحال تفهمنا بين البري نت والبري اللي هو بروت. بري نت كوميسيون والبري بروت افيك اون كوميسيون. هنا كنشري ب50 درهم وكنبيع ب50 درهم، وبحال كنجي باش نخلص الناس اللي شريت من عندهم كنقص منها لا مارج ديالي انايا، هنا كنشري 200 درهم وكنبيع ب 220 درهم. الوغ هنا انا خلصت ب 200 درهم ولكن غنبيع لك اليوم ب 220 درهم. دونك لا مارج نتاعي هنا كيخلصها لو كليون، هنا لا مارج نتاعي كتخلصها ليا لونتربريز. تفهمنا؟ كتخلصها ليا لونتربريز. دونك هذا هو الفرق اللي عندنا بين لو بري نت اي لو بري بروت. عندنا مادموزيل مسيو بالنسبه ان بي، نوتي بيان، بالنسبه تو لي بري كيما كان النوع نتاعهم اننا اللي كنبيعوهم دون ان فورفي ضروري انهم يكون عندنا تي تي سي اللي هو خصنا نبيعو الثمن بان بري اللي هو اش فيه لي تاكس. وشنو كنقصدو بلي تاكس؟ عندنا هنايا مادموزيل مسيو كنقصدو بها سي تي في ا، داكوغ، زائد الا كانت عندنا نفتحوا القوس باش ما تقولوش ليا باسكو كاين عندنا مثلا ترونسبور فيه تي في ولكن ما فيهش سميتو تي في ا، تي بي تي زائد تي اس. هادو اللي عندنا بين قوسين ديال ليبرجمون كنزيدوهم غير في ليبرجمون. هاد تي في ا كنزيدوها لا ريستوراسيون، كنزيدوها الترونسبور، كنزيدوها لعند ليبرجمون. عندنا تي بي تي كنزيدوها غير عند ليبرجمون بوحدهم. تفهمنا؟ دونك تو لي سيرفيس ils sont taxés، خاص يكون دايرين فيهم ديال الطاكس. الفرق اللي كاين اما حنا كنشريوهم بلي طاكس نتاعهم
كنخلصوهم لعند لونتربريز بلي تاكس نتاعهم وكنريكوبيريو التي في لعند الكليون، او لا كنشريوهم اوغ تاكس وكنبيعوهم تي تي سي عند الكليون. اما كنشريوهم اوغ تاكس وكنبيعوهم تي تي سي عند الكليون، او لا كنشريوهم تي تي سي بالضريبه نتاعهم وكنخلصوا الضريبه حنايا وكنريكوبيريو الضريبه من عند لو كليون. دو بوسيبيليتي اللي كاين عندنا بطبيعه الحال. Certains professionnels publient des tarifs nets. Certains professionnels publient des tarifs nets كيعطيك الثمن اللي هو اللي غتخلص ليه. Il laisse l'agence de voyage fixe librement sa rémunération. كيخلي l'agence de voyage هي اللي كادي تزيد شنو غتزيد؟ غادي تزيد la marge bénéficiaire نتاعها. D'accord؟ هي دي. Prix sans commission. كيقول لك الثمن تاعك فوالا هاد الثمن باش غنبيع لك انايا وانت زيد لا مارج اللي بغيتي، زيد لا مارج اللي بغيتي دبر راسك sans problème. Les réductions du groupe. Certains professionnels accordent une rémunération sur le prix brut et une commission. Dans le cas, il faut toujours retirer la réduction ديال le groupe. Donc les réductions ديال le groupe. شنو هي réduction ديال le groupe؟ réduction هي une fois حنايا كنقصوا واحد المبلغ ان بورسونتاج من ان بري. مثلا كنسمعوا ريدكسيون تاع 20% 25% 30% et ainsi de suite. D'accord? Comment ça marche؟ كيفاش كنديروا حنا لهاد الريدكسيون؟ مثلا حنا اسيدي عندنا ان بري ب 1000 درهم. ان برودوي ان برودوي ب 1000 درهم. داكوغ؟ ان برودوي ب 1000 درهم. هاد البرودوي اللي عندنا ب 1000 درهم مادموزيل مسيو بطبيعة الحال هو عنده واحد Excusez-moi s'il vous plaît, je vais répondre au téléphone. Salam alaikum.
Désolé, Shabab, mais j'étais en communication. J'étais en communication. Téléphone. Alors, comme j'ai dit, réduction. D'accord? Réduction. Voilà un exemple. لكن أصلا déjà, بلا ما نصوب على notre exemple أنايا. Alors, قلنا la réduction accorde une réduction. Certains professionnels ils vont accorder une réduction sur le prix brut et une commission. D'accord? Alors, عندنا الحالة l'exemple اللي عندنا شنو هو؟ عندنا ان نوتولي دابا اش كنديروا هنا أستاذ؟ دابا حنا لا ريدكسيون. اوكي شنو هي لا ريدكسيون؟ Oui, la réduction, c'est quoi une réduction? Et une réduction, d'accord? Le montant, on va le déduire. Le montant, on va le déduire. شنو هي déduire؟ هو أننا كنقصوه. نقصوه لعند من؟ مثلا دابا أنا أوتيل. أنا أوتيل. هاد الأوتيل هذا قال لك أودي دير واحد لا ريدكسيون نتاع 20%. d'accord? دير une réduction de 20%. فهاد لا ريدكسيون دو 20% شنو معناتها؟ بان الكليون اون فوا غيشري عندي داك لو برودوي داك الشومبر انا غنقص ليه الثمن تاع 20%. 20% من الثمن باش غنبيع لك. اوكي نقص لك 20%. هنا اللي غنشرحو هنايا مادموزيل مسيو في هاد ليكزومبل هذا غادي نشرحو دو شوز او ميم طون. تبعني سي شوز كي سوبر فاسيل ما معقد ما والو. ان hôtelier propose une chambre double à 200 euros. هاد l'hôtel تيبيع une chambre double à 200 euros. كاين فيها شي إشكال؟ Non. Ok. Il accorde aux agents de voyage une réduction de 20%. نتا على agent de voyage أنا كأوتيل كنقص لك كنبيع لك الشومبر كنحسب لك الشومبر 200 أورو. ها هي 200 أورو. سي بون؟ هذا هو الثمن تاع الشومبر. مي أنا كنقص لك 20%. 20%. داكوغ؟ وكنزيدك 10% نتاعش نتاع الكوميسيون نتاعك. كيف ذلك؟ دونك من 200 اورو انا كنقص لك 20% نقصتها لك حيت الا ما نقصتلكش انا 20% ما غاديش يتسنى عندي انايا ان بري كونفيدونسييل. نعاود نرجعوا للفوق. دونك هاد لوطيل هذا كيبيع بري لي طاريف بوبليك كيحسب لهم 200 درهم 200 اورو. داكوغ tarif confidentiel غادي نجي نهز التاريف بوبليك. داكوغ الوغ نديرو حنا بطريقه وحده اخرى. فوالا نجي ندير هكذا. الوغ tarif بوبليك عندنا هنايا هي شحال؟ هي 200 اورو. فوالا tarif بوبليك اللي هي 200 اورو. هذا باش كيبيع لك اليوم كتجي نتايا السلام عليكم لك اليوم مرحبا لاباس بخير الصحه لاباس شوف اش حبيت الشومبر تقول لك اي الشومبر اسيدي عندك 200 اورو. سالينا نيغوسي تقول لي نقص لي نقول لك ما عندي ما نقص لك الثمن هذا البري اللي افيشي معلق بغيتي مرحبا بك ما بغيتيش الله يعاونك. جو بو بلو فير اوتر شوز. نو ما كاينش هذا هو البري اللي كيعندنا. انا نقول لك سيدي الله يرحم لك الوالدين الله يجازيك بخير شكرا الله يعاونك الله يعاونك غنخلص لك وغندخل لا شومبر نتاعي اولا نمشي بحالتي طريف بوبليك. اوكي رانا هنايا التاريف كونفيدونسيال اللي شرحناه تو تالور اوسي. دونك شنو هو التاريف كونفيدونسيال هذا؟ فوالا نحطو حتى هو هنايا. التاريف كونفيدونسيال نخليو هذا هنايا نحيدوه من هنايا ونخليوه هنا في الاخر. Alors, tarif public, il y a 200 dirhams. جيتي انت على لاجونس دو فواياج هاد التاريف بوبليك هذا شكون اللي كاين بيناتنا؟ عندنا لوتيل ديريكتومون لعند من؟ لعند لو كليون 200 اورو. دونك هاد الثمن هذا كيساوي هاد التاريف هذا كيساوي عندنا التاريف كنبيعو لوطيل كيبيعو عند لو كليون. رانا دابا نشوفوا الحوايج اخرين. دونك شنو المعطيات اللي عندنا قلنا عندنا هنا ثلاثه د المعطيات عندنا 200 اورو عندنا 20% عندنا 10%. حنا غنشوفوا الطريقه كيفاش كيحسبوا لي زوطيل لي بري اللي عند لي كليون اللي عند لي زاجون دو فواياج. دونك المعطى الاول ها هو هذا 200 اورو هو البري. اييه
فهاد لو بري قلنا لك حنا في داك لو بري عندك فيه نتا ريدكسيون نتاع شحال نتاع 20%. ها هي دي ريدكسيون حنا غنقصوا لك داكور 20% ريدكسيون جروب. فوالا كيفاش كنديروا العمليه نتاع هاد الريدكسيون هادي شنو تنشدوا لو بورسونتاج النسبه المئويه داكور كنشدوا الثمن داكور. الوغ لا ريدكسيون كيفاش كتكون عندنا لا ريدكسيون دونك هنايا العلاقه نتاعها كنشدو ريدكسيون ايغال لو بري ديال الشومبر داكور مضروب في لو طو اولا في البورسونتاج ديال الريدكسيون مقسوم على كومبيان على 100. Maintenant, réduction égale voilà الطريقه كيفاش كنحسبوا الريدكسيون كنشدوا البري ديال الشومبر كنضربوه في لو طو ديال البورسونتاج ديال الريدكسيون وكنقسموه على 100. دونك شحال هو عندنا البري دو شومبر هو 200 اورو. فوالا 200 اورو. شحال عندنا لو طو دو ريدكسيون هو 20%. ها هي دي 20%. هاد 100 ها هي دي 100 ها هي دي اللي هو مقسوم على 100. دونك شحال عطاتنا 200 مضروبه في 20 مقسومه على 100 عطاتنا 40 اورو. كيفاش 40 اورو داكور. دونك حنا دابا البري بوبليك اللي هو 200 اورو من بعد ما طبقنا عليه لا ريدكسيون شحال ولات لينا 40 اورو نتاع الريدكسيون 20% على 200 كتعطينا 40 اورو داكور. دونك التوتال ها هي التوتال. دونك اش كنشدو عندنا هنايا التوتال غتعطينا 200 اورو موان ناقص شحال 40 اورو شحال غتعطينا 160. دونك التوتال باش حنا بعنا ليك الشومبر هي شحال هي ب 160 اورو. حنا اصلا كنبيعوها ب 200 اورو لعند اليوم بيبليك انت بعناها ليك ب 160 اورو. علاش؟ حيت طبقنا لك الكوميسيون تاع 20% داكوغ. زائد شتي في هاد 160 اورو هادي ماشي انت تزيد الكوميسيون تاعك من بعد نتايا نو حنا عطيناك في داك الثمن عطيناك زائد شحال زائد 10% نتاع الكوميسيون تاعك. يعني داك 160 اورو باش بعنا لك حنايا فيها الكوميسيون تاعك. شحال هي الكوميسيون تاعي هي 10% 10%. comment on va la calculer سهله. comment on va la calculer هي سهله داكوغ. دونك اش كنشدو نفس العلاقه ديال الاولى غير الحلقه هنايا شنو غنديرو هنايا كوميسيون ايكال اش ايكال لو بري دو شومبر. ولكن اش من بري دو شومبر واش 200 اورو نو ها اللي ولا عندنا البري دو شومبر هو هذا 160 اورو داكوغ. اولا نديرو حنايا البري داشا حنا باش شرينا داكوغ شرينا كيبيعوا هو الوطيل ب 200 حسب لينا حنايا ب 160 قال لنا اسيدي في داك 160 راه عندكم نتوما 10% نتاعكم. دونك اش غنديرو فوالا هي دي 160 اللي هي ولات عندنا البري دو شومبر داكوغ. فوالا البري داشا كنضربوها في لو طو ديال اش طو ديال الكوميسيون. هنا لو طو ديال الريدكسيون في الاولى لو طو وعندنا علاقه مع اش اللي هي ديال لا ريدكسيون. هنا عندنا لو طو داكوغ وعندنا علاقه نتاع الكوميسيون. باش حنا غنبينوهم غادي نديرو 20% هنايا داكوغ الفوق اي 10% لتحت داكوغ وكنقسمو على 100 شحال كتعطينا. دونك 160 فوالا بري داشا ديفيزي على لو طو اللي هو 10 فوالا ها لو طو 10% ديفيزي على 100 ها مقسومه على 100 هاي دي 100 كتعطينا 16. اوكي الوغ دابا حنايا في الاخر بعنا اون شومبر عند الكليون عند لو كليون. شحال غادي نعطيو لعند مول لوطيل شحال غنعطيوه؟ دونك غادي نعطيوه مادموزيل مسيو شحال غنعطيوه 144 اورو.
هاد 144 اورو كيفاش درنا حسبناها؟ دونك داك 160 اورو باش شرينا حنا عند الشومبر نقصنا منها لا كوميسيون تاعنا اللي هي 16 اورو عطاتنا 144 اورو. دونك فوالا ها البري داشا. دونك شنو غتولي عندنا هنايا؟ داكوغ. دونك هنا تولي عندنا البي دي في ياك شحال باش بعنا، شحال باش حنا غنعطيو لعند مول لوطيل. داكوغ بي دي ار باردون. غادي نشدو البري داشا الثمن باش شرينا اللي هو 160. داكوغ غنقصو منو اون فا ديدوير شنو غنقصو منو؟ غنقصو منو لا كوميسيون تاعنا. داكوغ غنقصو منو لا كوميسيون نتاعنا. بون فوالا ها البي دي ار اللي هو دونك البري داشا. شحال هو البري داشا؟ اللي هو 160. الكوميسيون تاعنا حنايا ها هي دي هنايا اللي هي 16 اورو، حنا نقصنا منها 16 اورو. شحال بقات لينا؟ بقات لينا 144 اورو. دونك 144 اورو شنو هو؟ هو البي دي ار هو البري نت، هو حنا اللي باش شرينا من عند لوطيل. هو لوطيل كيحسب 200 نقصنا منها 20% ديال الريدكسيون عطاتنا 160 اورو، نقصنا منها 10% نتاع الكوميسيون عطاتنا بقات لينا 144 اورو. داكوغ 144 اورو. دونك بقى لينا واحد الحاجه واحده اخرى. اخر حاجه عندنا هنا شنو هي؟ هو لو بري بار بيرسون. حنا عندنا هنايا اون شومبر دوبل. فوالا اون شومبر دوبل هي اللي عندنا في المعطيات. اون شومبر دوبل. هاد لا شومبر دوبل مادموزيل مسيو ديال دو بيرسون حنا غنقسموها على جوج. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 72 اورو. Alors, le prix confidentiel ou la tarif confidentiel نتاعنا في هذه الحالة هذه مادموزيل مسيو هي شحال؟ هي 144 اورو بطبيعة الحال اللي خاصنا اللي باش شرينا حنايا من عند لوطيل بطبيعة الحال. اوكي مادموزيل مسيو. Est-ce qu'il y a des questions s'il vous plaît? مادموزيل واش كاين شي سؤال الله يعطيكم الخير؟ لا أستاذ. واضح؟ وي الله يسخر سيدي. Alors, mademoiselle, monsieur, donc maintenant, on va finir la science maintenant. Je suis obligé de finir la science maintenant. Et parce que je dois